خير، يعني يديروا شي حاجة زينة ويتعاونوا معاك ولا شي حاجة، كيتعاونوا معاك بالروينه. والسلام عليكم الخوت العزاز، كي بقيتو؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير؟ كنتمناو خوتنا كاملين يكونوا مزيانين وعلى خير وصحة جيدة وفي احسن الظروف ان شاء الله. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، ودابا كما كتشوفوا كنخلي هاد البلايصه هنايا راه حالتها بالخشب كلشي كيجيبو الدراري. هادي غير مغسل عبد النور، يجيب الخشب ويجلس يدق. هادو بعدا غنحيدهم نديرهم مع الخشب هنايا في البيت. هادي فيها داكشي ديال الطاوبيه، داكشي ديال غنخليوها نزيدوها راه حنا نخليوها غير الكياس داك الحص تنخويوه هنايا، هادشي غيتحتاج. نعطيو هاد البلايصه سميتو مازال خاصها تزيد تراب. شي الله يسخر. التحصيره فين غنبقى؟ خاص التراب نجيبوه من ديك الجهة من هي هنايا باش نعمرو هاد البير، باش يكون هتعمل تجي حتى هادشي كيسخف. هادشي ماشي خدمة، ماشي خدمة العيالات، خدمة الرجال. الله، الجمرة حمراء هي هذيك الجمرة اللي حداك، اللي حدا رجليك. لا ما تكليش من تما، ما تكليش من تما. يجي مولاها، ديك هاد مولاها، هذيك اللي حداك، هذيك هذيك تما الجمرة. او شروق هنايا راه محمد سالالو l'essence وحطنا هنايا، راه عاد ولا يدير l'essence، راه جابنا لنص الطريق وحطنا حدا هاد الفيرما هنايا. وها كما كتشاهدوا شروق كتلعب، عجبها الحال. وهنايا راه تقدينا، خدينا معنا المهم اللي قسم الله. ها كما كتشاهدوا هنايا في هاد الميكا الوسطانيه فيها فلفله ودنجال، هادي فيها التوت، هادي فيها مطيشه. وكنا هاد النهار معروضين نتوما مالين الخير. هذيك ميكا فيها مطيشه وفيها واحد شوية دجاج مصيفطنا لرقيه بنات خالتها، مصيفطنه لها. وتما واحد شوية ديال هذيك ميكا اللي من هيه الطرفانيه فيها واحد شوية ديال شوية 4 كيلو ديال العصير ديال التشين العصير. اجي هنا راكي طيحي، اجي هنا راكي طيحي شروق، اجي حدايا، اجي حدايا بنتي، اجي. شو المشاغبه ديال شروق، شفتوا شروق شحال مشاغبه. لا لا اجي اجي، ها هما حدايا، اجي ها هما حدايا، اجي نوريك. وهاد الورد تبارك الله ما شاء الله غزال. هنايا دايرين هاد الازير تبارك الله مع هاد الطرف هنايا وناجح ما شاء الله. وكما كتشاهدوا يا الخوت العزاز خرجنا اليوم ومعروضين لواحد السبوع ديال بنت خالة محمد. اجي حدايا لهنا، اجي حدايا. ديال بنت خالة محمد. مشينا حضرنا السبيع ودوزنا السبوع كي قال مزيان والحمد لله والشكر لله. ايوا ورحنا دابا جالسين كنتسناو هنا حدا الفيرما، كان راه مشى جابنا لهنايا تسالى l'essence صافي، قال لك تسناوني هنايا انا غادي نولي عندكم، غنمشي نعمر l'essence ونجيو. دابا راه هود مع دابا الهوده غير حدوره، ها كيما كتشاهدوا الهوده هاجي هو غير حدوره، يعني ماشي بحال الطلعة، الطلعة ما غاديش صافي الموتور حبست صافي ما غتوليش تزيد بينا. خلي هادي، ها انتم شوف شنو قلعت، قلعت هادي ديال الورد، قلعتها شروق. وين ماما؟ وين؟ او مع تبارك الله اليوم الحد شي غادي وشي جاي، القسم شي غادي وشي جاي اليوم الحد، والناس خارجين وكيخرجوا للربيع وكيتساراو شي غادي شي جاي تبارك الله ما شاء الله. شحال لقينا ديال الناس جالسين ليها في الزيتون كيتمنظروها، اللي كيشويها، اللي كياكلها، اللي دايراتها هي كلها واش داير. يلاه اجي حدايا، ما تمشيش لل chantier، ما تمشيش لل chantier. راه هانتوما شروق، شروق مشاغبه ها هي. ديت معايا شروق وخلينا رقيه عيات ما تزرنا، قالت لك غنمشي معاكم غنمشي معاكم، قلت لها غير خليك دابا حنا غنجيو ما غنتعطلوش. راه فين راه بغيتي تمشي لديك الجهة، راه فين راه فين راه بغيتي تمشي تقلعي راه الورد. لا تما هذا تا هو زوين، هذا هاد اللوين هذا تا هو زوين، ها هو شي. يلا يلا اجي، يلا اجي عندي، خصك ضروري ما تغفليش عليها. تبارك الله ما شاء الله كلشي زوين، كلشي زوين تبارك الله، والعين العين كتمتع وكتستمتع تبارك الله ما شاء الله، كلشي ما شاء الله. ملي كتخرجي كتبدلي الجو، ما كتبقاش ديك القنطه، كتولي للدار كتولي بواحد الطاقة ايجابية زوينة الحمد لله والشكر لله والله، اللهم لك الحمد. ماشي راكي جلستي لي في بلاصتي، ها ماشي راكي جلستي لي في بلاصتي، حيديني من بلاصتي. هادي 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 ديالي، هاديك راه بلاصتي قالها ديالك ديالي. هذيك راه بلاصتي. حيدي من بلاصتي. ما شاء الله كلشي غزال. حيدي من بلاصتي. حيدي من بلاصتي. تجي ديها لي ديها، خرجي بيها لهيه باش ما تقيسي حتى حاجة تهرسيها. شروق ديها. او دابا بحال كيما كتشاهدوا معنا مشينا وجينا، ومحمد راه كيحيد هنايا هاد الربيع. دابا باش نتمشى. شبعت واقيلا باينة. اللهم لك الحمد لله الا شبعنا الخيرات ربي. الحمد لله. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله الرحمن الرحيم. وتحياتي لخوتي المغاربة اينما كانوا داخل المغرب وخارج المغرب، خوتنا الجزائريين، خوتنا العرب، تحياتي لكم وشكرا للجميع. ودابا كنحيدوها، الناس كتخرج تشوف النوار، حنا كنحيدوها. حنا كنحيدو النوار. على حساب هنايا كتولي مشقة، كتخرج الشمس كتشقق، الا تشقت الارض كتبقى تدخلها الريح كتنشف، وهذا الربيع كيبقى يدير الصهد على هادو عاوتاني. حتى لا كاين شي ميها كيزيد يشربها غداك الربيع. ايوا كل حاجة عاوتاني بصح. عييت نحيد الصبر على هاد الزيتون هنا ما حيدتش. دابا هو ما بقى له شي، غيدير الزريعه نحيدوه. عاوتاني هذا الربيع كيتحيد كيولي غبار هكايا. كيلبس هنايا كيغبر. ايوا تيولي غبار. الا بغينا واش نتغداو في الطبيعة ما كتب. منين يكتب غيكتب. منين غيكتب راه غيكتب. لا لا غادي ندير. المهم بعدا تلاقينا هاد النهار وشفنا الحباب وشفنا الخوت. داكشي اللي كاين. داكشي ما كتدير. اليوم مشينا، المهم تلاقينا مع كاع اللي ما كناش شايفينهم شفناهم هاد غير داكشي. قلت لك داكشي خفيه. oui داك النهار اللي كتمشي تشوف العائلة وهذا دغيا كيدوز. لا دغيا كيدوز النهار. والله بارك الحمد. الحمد لله. نطلب الله اي واحد يخلي له عائلته ويخلي له وليداته وخياته وداكشي اللي عزيز عليه. نوار الشمس راها كبرت. لا راه بقات كبيرة. دي كلها نوار الشمس. ما زرعتش غير في هاد البلايصه هادي. ما زرعتش في شي جهة اخرى. لا. نوار راه كاين راه فينا. كاين شي وحدات هنايا في هاد. ولكن كاين شي وحدات راه فينا ضعفوهم ديك الحلبة. راه كتركب هذوك الشكاير ديالها. داك الشيء. لا شوية ما يبقاش يبان لك الارض تما كاع ديك الحلبة. غادي تلاقي. خاصنا نديرو شي حرشه. خاصنا نديرو شي حرشه. مابقاش الزيت، خاصنا واخا جبنا غير شي حاجة الزبدة طلبوها من واحد الاخت كانت هذا قالت لي خديجة شاركي معنا شي. جي عندنا نجاوبوها لك وكوليها معانا. ايوا تقدر ما تكونش قريبه. تقدر ما تكونش قريبه. تجيبها ايوا ما تجي فين تجي. الا كانت غتجي، الا كانت ماشي في المغرب، الا كانت ما تجي فين تجي غاد لما لقيتها يبست. غتعطينا الوقت نزرعوها في الصيف نزرعوها، المهم نديرو بحسابات نديرو بحسابها. تعطينا غير المهلة فوقاش، تعطينا غير الوقت فوقاش غتجي. ايوا الله يجعل سيدي ربي يسترهم ويحفظهم ويجيبهم على خير وبخير لبلادهم. كاع اللي يدخل لبلادو في عطله في ال congé في هذا، واللي غادي جاي الله يجيبو على خير وبخير، واللي غادي الله يديه على خير وبخير. ونطلبوا السلامة للجميع، أمة سيدنا محمد يا ربي. والاخت اللي طلبتها منا دابا نشاركوها معاك ان شاء الله. واذا كنتي قريبه لهنا، حسابها. الا كنتي قريبه مرحبا بك. واخا ما كاينش الزيت نديروها، نجيبو شي حاجة ديال زبيده بلديه ونديروها بها. اييه ما فيها باس. وبالنسبة للزيت ايوا يسهل الله نشريو عاوتاني هذا ونديرو شي شوية. بعدا دابا منين غنديروها ان شاء الله، دابا نجيبو غير شي حاجة الزبدة ونرفسوها بها. ايوا الزيت خاصنا حتى الاربعة الا كنت غتسوق. ما مساليش دابا. ايوا شفت عندي شي bricole ما مساليش. ايوا ولا عندك bricole جيب لنا غا الزبدة قبل ما تيبس لنا الحلبة. الاربعة خصك تكون مسالي، كتكون مسالي غير نهار الحد. جيب لنا غا الزبدة البلدية. ولا وصي غا محمد يجيبها الزبدة البلدية. لا دابا هو كيمشي بحال دابا الا كان يدوز لعند هذاك الدري الفوق وانت ما زعما سبحان ما مشيتش ولا شي حاجة، وصي يجيبها معاه. حتى هو قالك ملي كيتجمع له هكايا كيبغي يصيفط البل شي حد كيعيط له كيديه له الدراري اللي كي مع ال client كي هذا. مع عند هادو الفوق. مخير والله ما تقصو ديك الخطرة. داك اللبن جابته فاطمة تبارك الله داير بحال كتشرب الرايب. والله الا تبارك الله شي لبن الا غزال مسقد وخاتر. ها راه قلات وحده منه، قلات وحده. انتيا وشكون؟ لا ما قلاتهاش بجدرها، خليت لها الجدر. دابا توليت زارعه شي حاجة وصاوبوا شي. ما هذوك راهم غيديروا الزريعه. ايوا راه شلاضه كليتها مالك انت؟ والله شلاضه انايا كليتها وحدي، ياك درناها شلاضه كليتها. ما عرفتش واش فيها الخص ولا فيها الخص وفيها البار. فيها الخص وفيها الباربه وفيها سميتو، فيها مطيشه، فيها على حسب الزريعه ما عنديش هادشي. ايوا هادوك راه يديروا الزريعه وتعداك من لهيه. هادوك راه نديروا بهم شلاضه ويديروا الزريعه. ملي كيتحيد الربيع عاد كتبان شنو زارع. ملي كيتحيد الربيع عاد كيبان شنو زارع. ايوا كنتمناو خوتنا يبقاو على خير ويتمساو على خير وبخير، وامسيه سعيدة، وبداية كي قالوا بداية الاسبوع تكون عليكم بالصحيحه والسلامة وبكاع المتمنيات الزوينة، وتبقاو على خير الخوت والهلا يخطيكم. وغادي نقول لكم هنا الفيديو ديالنا غادي يسالي. دوزنا معاكم فيديو خفيف ظريف بسيط، ونتمناو تقبلوا علينا، ونتمناو الفيديو يكون ينال الرضا ديالكم، واللي قسم الله كنشاركوه معاكم، وداكشي اللي درناه كنشاركوه معاكم، وكنتمناو تقبلوا علينا وهادشي اللي كاين. الى فيديو مقبل ان شاء الله.